الوغ الاغلبيه اليوم اش بينا نهضر معاكم على الليساج او البوتوكس للشعر. قولوا لي انتم الا عندكم دي كيسيون من ناحيه الليساج او البوتوكس. اشنو هما الاسئله اللي عندكم؟ قولوا لي كنسمعكم. انا معاكم. يا تعرفيش سلام سنة salut botox. Alors le botox, bonsoir, ça va belle, ça va très très bien. يلا قولوا لي اليوم قلت لكم الموضوع عشان غادي نهضروا. صافا الحمد لله الحمد لله والشكر لله كلشي مزيان دونك يا لا سونتي كلشي مزيان. بنا نهضروا على سوا الليساج بريزيليان سوا لو بوتوكس والفرق بيناتهم. اليوم ما كاين ضحك لا كاين الضحك على بالي ما ضحكش انا عاوزو نجيب. الوغ سي لوكال لو ميو. الوغ تو ديبون لا تيكستور تاع الشعر. نسيه ليك وحشه اشرف. اهلا اشرف يدير. اهلا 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 لاباس عليك؟ اش هاد الخبره؟ مسخوت شحال ضحكت مع هاد اشرف. الو ضحكيني عندك الله يحفظك ويجزيك. هانتوما بغيت نوريكم اش بغيت نشرب اليوم بالليل. بغيت نشرب الكركدي. الكركدي سميتو الكركدي. بلاتي واحد العشبه كتباع عند العطار. غنوريكم اش غادي نشرب اليوم. عاد نهضروا على الليساج بريزيليان على البوتوكس. هنا كاين عندي كيف انا نتوما شوفوا بعدا. شوفوا نوريكم بعدا الكركدي كيفاش كيكون. تيكون وريقات بحال هكا بحال الوريضات. شفتوه؟ ندير فيه شويه نيت. عرفتي شنو كيصفي الدم كيهدئ الاعصاب وسورتو ني خاصني نهدئ الاعصاب ديالي من بعد واحد النهار تاع الجدر والسكرتيح والخدمه. الو دركا غادي نشربوا الكركدي. الو نرجعوا للموضوع ديالنا ديال الليساج. اشرف دخل مرتك دخلها تبارك الله زينه. يلا قولوا لي اشنو هما لي كيسيون ديالكم ما بين البوتوكس والليساج. سولوني. يدو مزيان. ها يلا كنتسنى الاسئله ديالكم. سولوا لا ديفيرونس. الليساج بريزيليان لمن كنديروه والبوتوكس لمن كيدار. الليساج بريزيليان كيدار للشعر اللي كيكون شويه قوي. اختي بغيت نسولك على رفع الحواجب البوتوكس نهضروا عليها ابخي. خليونا في الموضوع ديال الليساج بريزيليان ديال الشعر والبوتوكس. مرتي ما عندهاش مع الكركدي سلم عليها. سلامي ليها الحار. سلامي ليها الحار. الوغ لو ليساج بريزيليان لما كنديروه للشعر الا كان قوي بزاف. انايا نقدر ندير ليساج بريزيليان وكنديرو طو لي 6 موا. كل 6 شهور كندير انايا ليساج بريزيليان. والله الا توحشتك سي اشرف. والبوتوكس لمن كيدار للناس اللي شعرهم خفيف واللي ناشف ليهم واللي تقصف ليهم. اشنو الفرق بيناتهم؟ دابا الليساج بريزيليان كيدخل في الكورتكس ديال الشعره في القلب ديال الشعره. داكشي علاش كيبقى مده طويله. عنده 6 شهور ديال المده ديال اختي عندي من التجاعيد. عاونيني والله اختي تنعاونك باش ما لقيت. مرحبا. لو بوتوكس تيبقى غير في لا سورفاس تحت الكوتيكول ديال الشعر. ديك سميتها
ديك ال يدير الشعر واش حتى البوتوكس كيدار للشعر بيان سور. البوتوكس كيدار للشعر. الوغ البوتوكس سي با البوتوكس اللي كنديرو في وجهنا. سي كومبيان لو بري دو ليساج بريزيليان. تو ديبون لا لونغور و تو ديبون لا ماس. دابا مثلا نشوف الغراماج اللي كنحسبو حنايا، ما يمكنش نحسب لك وحده شعرها قفه ماشي بحال وحده عندها شعرها قليل. سي با ديتو لا ميم شوز. لا لونغور حتى هي، وحده شعرها طويل كتخدمي به حيت كتبغي ديري سميتو لي بلاك، كتخدمي بشعره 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 بشعره، شنو ميم با 1 سنتيمتر كتخدميها باش تسدي لي زيكاي. سي جوست لا تكنيك. واش عندك صالون فين؟ انا خدامه حبيبتي في صالون دو كوافير، في بليزيور صالون دو كوافير ماشي غير واحد. كوكو ما بال فامي شد دو شوفو عافاك. الشد دو شوفو راه حطيتها لكم، ما عرفتش راه درت عطوني واحد لوبسيون دروكا تيك توك خرجت ليا غير اليوم الصباح كوم كوا باللي لي فيديو كلهم تاع الوصفات بقاو في بلاصه. شوفوا في الفوق راه مكتوبين، دخلوا لهم ديريكتومون. اي لو بروتيين اللي بيان، ولكن اللي بيان بالنسبه للشعر اللي كيكون متقصف. اما الشعر اللي كيكون مقاد سي ميم با لا بين باش ديروا ليه البروتيين، لانه كيتزادوا البروتيين دو بلوس يقدر يهرس الشعره. عافاك اختي، واخا ماشي لو سوجي ديال اليوم، غير على مشكل ديال الكلف. تنصوبها والله حبيبتي، تنصيبها راهي خاصني نعقل. Bonjour, vous faites des formations? Ouais, oui. Beaucoup même. Beaucoup, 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 beaucoup. Alors, plus de j'aime. أنا مدينة كاينة. و qu'est-ce que ça change؟ اش غادي تبدل عليك الا عرفتيني راني في مدينة. تجاعيد غادي راه درت شي وحدين باقي عندي. ميرسي، مرحبا بك مرحبا بك. مساء النور. عافاك اش من ماسك تنصحيني؟ في البروتيين كاينين بزاف. تقدري ديري تاع الكافيار زوين، هو اللي كندير انايا. الوغ نقول لكم انايا لا تكنيك اللي كندير تو لي 6 موا كندير ان ليساج بريزيليان. ليساج بريزيليان بيان طرافايي، تينقاص ليا الفوليوم مزيان. كل شهر كنقطع لي بوينت كيتقطعوا داكوغ باش يبقى الشعر. ثالث حاجه تو لي 3 موا كندير سميتو ان بوتوكس. بغيت غير نكون عندك. انا درت صباغه لشعري، حرقت ليا شعري. اشنو اختي؟ كوكو حريه، اهلا مساء الانوار. Je travaille demain bien sûr je travaille. درت صباغه شعري، حرقت ليا شعري. اشنو ندير اختي؟ ولكن الفوك صافو خاصني نعرف اشنو درتي قبل باش هذيك حرقات لك شعرك. درتي شي مصيبه كحله قبل منها باش تحرق لك الشعر، اولا خليتي الصباغه مده طويله في شعرك، اولا نتيا شعرك درتي الصباغه على الشعر نقي بزاف. اسكو بو فير لو بروتين؟ نو ميم ما بيان سور ميم لو بوتوكس، خاصك تعرفي غير لا تكنيك سي فاسيل. اي واحد يقدر يديرو في الدار. الا بغيتو ان شاء الله ان شاء الله بوتيتر نقدر ندير لكم لا فيديو. تفضحوا فيف الجيري مرحبا. الوغ واش الليساج تقدر ديرو مره اللي كترضع؟ نو انترزي. اصلا كترضعي حبيبتي تعطي اتساع للصباغه. الوغ الصباغه تقدري تصبغي
تقدري ديري سون امونياك لا كولوراسيون سون امونياك. مي باغ كونطخ هادي تاع ديكولوراسيون وكلشي سي تري دونجور بوندون لا غروسيس و ابري الا كنتي كترضعي. الوغ ميرسي بوكو حبيبه، مرحبا والف مرحبا. شعري رطب بزاف، نقدر ندير سوان بوتوكس فوالا. الا شعرك هانتي شوفي كتعطي لشعرك غير دو لا ميلانين اي دو لا كيراتين اللي حنايا كنفقدوه مع المده حيت نكبروا. شنو هو احسن نوع تاع البروتين؟ كاينين بزاف والله الا كاينين بزاف. درت سوان كريوثيرابي من قبل حتى انا بابا سي نورمال. حرقتي الشعره دو فاسون افيك اون تكنيك اللي كتكون كبيره كتكون قويه على الشعر. اي نوتر تكنيك يفو اتوندر او موان 3 سيمين ولا شهر. القليله حيت الشعره كتكون فراجيل. اختي عافاك لي بروتين اتون باسكو جو فوا با طالع بروتين هير باور واش بصح يحبس لي شي دو شوفا جو سي با. Alors mes cheveux ils sont pas vivants. ميتين un conseil. Il est ميتين. Un conseil c'est protéines. Les protéines. Lissage c'est pour quel type de cheveux? Le lissage brésilien c'est pour le type de cheveux اللي كيكونوا épais كيكون مغوفل كيكون ما قدرش ناشف كيكون قوي بزاف. الوغ انا درت ترتيبه وشعري كله طاحش من ترتيبه. اش من ترتيبه؟ ما تقوليش هي الترتيبه ديال المغرب وشديتي ناري. الترتيبه راه كتقتل الشعر وماشي يا ربي تحفظ الوليدات كاملين يا ربي. الا تهرس راه ما عندك ما ديري ليه سوف كو لي سوان. الوغ اختي ممكن ماسك الشعر البتضري بس باغي يكون طبيعي في المنزل كاين بزاف. دابا نحطو لكم يا حبيبه ماشي. Alors que faire pour les cheveux qui transpirent? Si t'as une sécrétion de sébum, راح حطيت لكم اسمها على فيديو. ديري citron vert ou citron jaune. سميتو السيترون الصفر والسيترون الخضر. غادي تشديهم غادي كوا غتشديهم تخلطيهم مع لو شامبوان. اشاك فوا كديري لو شامبوان خليه يتسرح واحد شويه عاد ديري allez merci pour les conseils. مرحبا اكسيد سيبوم j'ai compris. مساء الخير مساء النور. ابري لو شامبوان ندير سيترون بحال ماسكيه كي نو با دي تو. غادي نشف لك شعرك اكثر من غيدير لك حاله. قلت لك ديري في وسط الشامبوان سيترون راه حتى انايا ديك الوصفه وسيترون تعصريه في وسط الشامبوان وتخلطيه. في الوقيته اللي ديري الشامبوان تخليه يتانفيزا واحد شويه تخليه يتغوبوزا واحد شويه بديك لاموس عاد تشلليه عاد تصليه. انا كان شعري كتير ونشف وانا ندير ليه ترتيبه ولا درتي ليه ترتيبه صاحبتي هو ناشف راه هديتيه دقدقتيه. Merci ma belle pour tes réponses. مرحبا. Quels sont les soins qu'on fait? Il y a plusieurs soins. مساء الخير اسيا. ماشي راني دخلت عندك القناه في اليوتيوب. مرحبا بك. مرحبا. Je transpire des cheveux. سيكو الترتيبه كنقول لكم ما ديروا لا ترتيبه لا حتى شي حاجه.
ديروا دي ليساج، ديروا الليساج بريزيليان، ديروا لي بوتوكس. ما باقيش تقيسوا سميتو هادشي تاع الترطيبه، سي تري اغريسيف. Le vinaigre fonctionne vraiment contre les pellicules. Ah bah oui. Avec bicarbonate. عارفة كنت دايرة بروتيين من شعري ولا طاح. عرفتي شنو، في بالكم واحد الحاجه، كنت كندير البنات انا لي بروتين، كنت كنصايبو، ولكن فوغ مزور البنات مع المده كيرجعوا تيقول لك راه الشعر راه نشف، الشعر راه تهرس. ما بقيتش كنديروا للبنات نهائيا، حبستو. ترحب بك الجنه. دينو لي سوين. درت البروتين غالي. compris. Tu mélanges ton shampoing du citron. Oui. Comment on peut avoir les cheveux soyeux et lisses, s'il te plaît? Alors, déjà, de 1, خاصك un shampoing qui est adapté à ta texture de cheveux. Adapté à la sécrétion. Il y a des cheveux gras ou des cheveux secs. L'huile de ricin est bon contre les pellicules. Pas du tout, hein. Au contraire. Alors, l'huile de ricin, elle est tellement gras. C'est trop gras. La sécrétion du sébum, ça va être de pire en pire. Surtout si tu touches la racine. شي وصفة للكلف عافاك فيا واحد الطاش صغيرة في جبهتي. اي طاش. عاد نقول لكم وحده كديرها ختيتو، غادي خليوني تنحطها لكم فيديو، غتعجبكم فريمون، غتعجبكم بزاف وبزاف. مي دابا بغيتش نحرق المفاجأة. واعرة فريمون واعرة. سي كوا تا بروشين فيديو؟ باقي ما قررتش، عندي بزاف تنصوبهم بزاف، واللي طاحت ليا على بالي كنديرها. Alors, mais c'est où? On a un lissage brésilien. On peut mettre du vinaigre. Bah oui, tu peux, y a pas de souci, parce que le vinaigre du cidre, il va pas ouvrir les écailles. Qu'est-ce qu'il y a? Alors, Momo, mine. Comment on peut avoir des cheveux lisses et soyeux? Ben écoute, les soins. واش دايره صباغه ولا مرش؟ شنو هي مرش؟ ما فهمتهاش. je comprends pas شنو هي مرش. انا نقول لكم اني تصبحوا على خير. لي ميش، انا دايره لي ميش ودايره لاباتين. من بعد لي ميش دائما خاصكم ديروا لاباتين اوبليجي. وني راه دروكا راه صافي تغلق ليا اللون ديال واحد شويه، خاصني ندير غندير ليساج بيانتو ان شاء الله. Alors le botox est bien pour avoir les cheveux lisses? Pas du tout. البوتوكس كيجي كيدير لنا غير سميتو واحد، كيعطي واحد الغونفورسمون للكوتيكول تاع الشعر للشعره. سي بون. تصبحي على خير. راكي في عال. انا ان شاء الله رجعت للرياضه،
ان شاء الله غنبقى كنمشي لاصال كل نهار ان شاء الله الرحمن الرحيم. وعدوا تشربوا هاد الانفيزيون تاع الكركدي، رائع رائع. تصبحوا على خير. كاين لي سون بور جون تو ديبون تا تيكستور دو شوفو، تو ديبون. يلا حبابي نقول لكم اني تصبحوا على خير، تهلاو في راسكم. وقت النعاس جات ان شاء الله غدا الخدمه. شنو هو اللي درتي من لورا اللي ماش؟ لا باتين، لا باتين غنهضروا عليها ان شاء الله من بعد. يلا بون نوي، تصبحوا على خير. باي باي.